السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل حواوشي جميل جدا بدون لحمه مفرومه. يعني ايه نوع من غير لحمه مفرومه؟ يعني تابع معايا الفيديو وهنشوف هنعمله ازاي، واللي هياكل منه صدقيني مش هيفرقوا عن الحواوشي العادي، وطعم وريحه فعلا الحواوشي العادي. بصوا جميل وبيتكلم عن نفسه ومقرمش وخطير حرفيا. وهنقدم معاه ادي المخلل الاحمر اللي احنا لسه عاملينه. يلا بينا نشوف هنعمله على طول ازاي. احتجت هنا حوالي 5 حبات من البصل اللي هو المتوسط الصغير كمان. يعني هنا كان البصل عندي صغير، ممكن تحتاجي 2 أو 3 كبار مش كتير. هنا كان عندي بطاطساية برضو مسلوقة، يعني واحدة متوسطة ما تكونش كبيرة ولا صغيرة. وفلفل أحمر فلفل أخضر مفيش مشكلة، ولو عندك أصفر حطي أي فلفل عندك حطيه. وكمان عندي ربع كيلو من الدهن البقري او الجاموسي. تمام. والمكون الاساسي عندنا هو السجق ده حوالي ربع كيلو سجق، ربع كيلو بالظبط. هنا جمدته نص تجميده علشان اقدر افرمه معايا. هنا الاول نزلت بالخضار، ويفضل البطاطس هنا خلي بالكم نسيت اقول لكم ان هي مسلوقه. انا سلقتها وقشرتها، انا حاطه نص لان كانت البطاطسايه كبيره فانا حطيت نصها. تمام. ويفضل البطاطس تكون اللي هي مش تحمير، اللي هي بتاعه الطبيخ نفسه، لان بتبقى مسكره شويه. استغلوها في الوصفات اللي زي دي. المهم نزلت بالخضار بتاعي ده كله في الكبه وابتديت افرمه، عايزاه يبقى مفروم ناعم جدا بالمنظر ده. بلم وارجع اشغل الكب لغايه ما يبقى مفروم تاني. بعد كده نزلت عليه بالدهن. الدهن هنا طبعا مش هكتر عن ربع كيلو لان برضو السجق بيبقى فيه دهون. تمام. يعني هنا ربع كيلو او اقل كمان من ربع كيلو، يعني حوالي 200 او 150 جرام. تمام. فرمته برضو مع الخضار وده كان بالمنظر ده. وصفة هتعجب اي حد هيدوقها بجد هتنبهروا بيها. هنا جبت السجق يفضل ان هو يكون مجمد، يعني 3/4 كده تجميده. تعرفي تقصيه او تقطعيه بسكينه زي ما انا بعمل. لو مش مجمد يعني مش هتعرفي تقصيه. تمام. ف يعني جمديه شويه، قطعيه بالمطبخ وفرميه كده مع الخضار بتاعنا. طبعا مش عايزه اقولك ما تنسيش اللايك وانت بتتفرجي عليا، لان بصي انا ببذل مجهود جبار، ففعلا استحق منكم اللايك واكتبوا لي رايكم في الوصفه. بصوا يعني مش هتفرقوه خالص ملح والفلفل الاسود، وبرده ما تزودوش في الملح والفلفل الاسود لان السجق يعتبر يعني متحيق كده ومظبوط. نزلت بالبيض الخليط، هديله لفه في الكبه وهنزل عليه كده في طبق او بوله زي ما انتم شايفين. طيب عشان ما يكشش معانا هنزل عليه ب4 معالق من الدقيق او النشا علشان خاطر ما يكشش. وهوريكم في اخر الفيديو ازاي ما كشش واحتفظ بحجمه اللي انا كنت حاطاه. اعجني كده بايديكي بمعلقه، المهم ان يعني ما يبقاش فيه اثر للدقيق خالص. طبعا يعني احنا الدقيق هنقلبه، بس انا مش هنعجنه ويبقى شكل عجينه متماسكه، لا. شايفين القوام ده؟ هو ده اللي احنا عايزينه. هحطه بس في التلاجة ساعه. وتعالوا بقى نجهز العيش بتاعنا. عندك عيش اللي هو العربي الشامي ده مفيش مشكله، انا كان عندي العيش البلدي الكبير ده، يعني بصوا طازه وكان جميل. ابتديت افتحه كده بالمنظر ده، والبوله الصغيره اللي كانت جنبي كان فيها شويه من الزيت. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. هنجيب بقى الحشوه بتاعتنا. احنا طبعا اللي بنفتح العيش مش بنفتحه للاخر، يعني بنفتحه كده فتحه تدخل بس ايدينا كده ان احنا نقدر نحشيه. امسحي ايدك بمسحه من الزيت كويس علشان لما تاخدي الحشو. وعلى فكره لو ما مسحتيش ايدك بالزيت مش هتلزق، انا كنت فاكره ان هي هتلزق بس ما لزقتش. ابتدي بقى خدي كده جزء جزء واحشي بيه العيش بتاعك. يعني انا كنت بقى بكبسه وكنت فاكراه زي اللحمه بقى هيكش كده، وتبقي حاطه بحجم الرغيف كله وتلاقيه اللحمه نفسها بقت في نص الرغيف وكشت. بصراحه والله يا جماعه ما كش. ما تفهموش بقى نتيجة الدقيق، هي فعلا الخلطة مظبوطة بس حرفيا يعني لغاية ما خلصنا أكل ما يعرفوش ان هو حواوشي بالسجق خالص. كل اللي كلم منه وكان فاكره ان هو حواوشي عادي جدا، والدهن مديله ريحة الحواوشي بتاعك جاهز بالظبط. يعني وريحته كمان في البيت كانت قلبة الدنيا. بصوا ابتديت اوزع اهو الحشوة داخل جوه الرغيف كويس جدا، للاطراف وللجوانب وكله. تمام. هاجي بقى بالفرشه بتاعتي وادهنه كده بالزيت. الزيت هنا فايدته ايه؟ هو ده اللي هيحمر العيش ويخليه متحمص كده وجميل واخد لون وقرمشه جميله. بتقليه من الناحيتين
ضروري جدا الخطوه دي، بتخلي العيش لونه جميل جدا وبيلمع. خلصي كل كميه العيش بتاعك. هنا ما شاء الله يعني انتوا بتعملوا دي صغير او العيش الشامي، يعني هتعملوا كميه. انا هنا عامل حوالي 7 رغيف من العيش ده ونص، اتبقى جزء عملت بيه نص رغيف. والعيش ما شاء الله زي ما انتوا شايفين كبير، ف يعني لو عملتوا عيش صغير هيعمل معاكم كميه، وتقدروا كمان تخزنوه، يعني سهل جدا. بصوا جميل جدا جدا جدا. بصوا الحشوه، بصوا مليان ازاي، انا كنت كبساه، يعني انت مش لازم تكبسيه زيي، ولو ما كبستوش هيديكي كميه اكبر. تخني الفرن بتاعك على درجة 200، هاتي صاج او صينية مسحيها بمسحب من الزيت، وابتدي رصي بقى عيش الحواوشي كده جنب بعض، ولزقيه كده، وبقى ايه يعني ما تقلقيش كله هيستوي بجد. ودخليه الفرن كده، اول ما يبتدي ياخد لون من تحت ابتدي اقلبيه على الناحية التانية، واول ما يبتدي ياخد لون تاني ابتدي اقلبيه، المهم يبقى مقرمش كده من الاطراف، يبقى كده تمام واستوى. وادي الاكله بتاعتنا جميله. انا عايزه اقول لكم الاكله دي كلفتني 30 جنيه، وهم تمن السجق. شويه البصل والخضار دول والله كانوا بواقي تلاجة. يعني الفلفل ما شاء الله ما كانش فلفل الوان، لا ده كان فلفل اخضر ونسيته بقى لونه احمر، وقرنين فلفل اخضر تاني، يعني تقريبا نظافه للتلاجة. وبجد جميل جدا. شويه المخلل الاحمر اللي عملناه في القناه واتسالت عليه المخلل السوري الاحمر يطلع ازاي، ادي اهو بقى لونه احمر، وفتحت عليه بعد تاني يوم على طول. طماطم متقطعه، رشيت عليها ملح وفلفل اسود وشويه خل وشويه فلفل هالبينو. اتمنى بقى يكون الفيديو عجبكم، متبخلوش عليا باللايك، واللي بيشوفني لاول مره يشترك في القناه، واستنوني